قلبي دق الباب فتح بين الرضا بابك انت الغريب قال لي اهلا من تميم انت لو انا طيب جبت كتير، رح فرجيكم اول شيء على الفساتين، ومش بس فساتين، في كمان هيك تنوره وبلوزه وقصص. okay اثر العمليه بيروح ولا بيبقى مع الجرح؟ ما في جرح بيروح على الاخر على الاخر، بس فيك تهتمي بالجرح لحتى يخف. جبت هيدا الفستان وبيجي هيك طويل كمان، هيدا كتير حلو بتلبسوه مع heels، cute. حلو ولا لا؟ شفت دورة بجنن. ايه وصحيح اسود، صحيح اسود، بس كمان بينلبس بالصيفية. بنات SHEIN SHEIN. wow بس اللون اسود. طب حلو، ما بعرف اذا في بنات غيري بحبوا الاسود. صيف شتي بحب الاسود. مين بيلبس اسود بالصيف؟ انا. الك معي شي؟ okay اذا بدكم الكودات تبعهم بنزل فيديو وبتشوفون. في هيدا كمان فستان كثير مهضوم. ها شفتوا هيدا منه اسود، هيدا ابيض بس كثير ثقيل، كمان بيجي طويل الارض، ثقيل ثقيل ثقيل. هول كلهم SHEIN. فبدهم بس بدهم جسم اسمر، يعني بنات لازم تكونوا هيك مسمرين. خرج prom انه مهضوم. okay هيدا اكثر dress، شوفوا شو cute، ليكو عاملة عملية. لا أنا يا دورة أنا إيه عاملة إيدي. cute ولا مش cute؟ هلا المهم عملتوا screenshot بنات. الله يستر الله يستر انا كيف رح بين بالصور على ال screenshot عندكم. بس انا قلت بعمل unboxing انا وياكم للصراحه. هيدي مش طلبيه وحده، هودي طلبيتين، الشهر الماضي وهذا الشهر. من وين هيدا؟ SHEIN. اسكتي ايمان، اسكتي اسكتي، نحن live، وين بدي البسه؟ بك شي بعقلك؟ شو العملية اللي عملتيها؟ شد لإيدي. الأسود حلو والله. طيب بننتقل هلا لشيء كثير شنيع اشتريته للصراحة، وبعد يعني ما رح البسهم ولا مرة لبستهم، وما رح، ما بعرف، انسوا الأمر. بس انه هيدي ومع بلوزة نفسها. شو هاي؟ تنورة. كتير بشعة، over بشعة هيدي. وبتجي بلوزة نفسها هيك كمان، حلوة للبحر. ما بعرف ما هلا بشوف اذا موجودة البلوزة بفرجيكم عليهم. بلا موجودة البلوزة. okay هلا يمكن مع بعضهم تصير فكرتها مهضومة، عرفتوا كيف؟ انه هيك وبتجي من ورا هيك. okay بس انه انا هيك الوان يعني مع بعضهم واظهر فيهم لبرا وهيك، لا ما بعرف، بس انه ما بتنلبس مع تي شيرت بيضة. انتو بتلبسون مع بعضهم بتظهروا فيهم؟ هني ك quality مناح، عرفتوا؟ شو حلو، شو حلو الفن من وراكم صراحة. بس انه ايه بحر، ايه مع شعر، لا بدي اصور الفستان الازرق مش عدساتك، هودي عيوني. ما بعرف والله، يمكن حلوين يمكن لا. بنات بدي اخبركم عن شيء انا عملته، يمكن فكرته مهضومة. قولوا لي اذا الفكرة مهضومة ولا مش مهضومة، تمام؟ كونوا صريحين معي. انا كتير بشتري ثياب، كتير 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 بشتري ثياب، وكتير عندي ثياب يمكن لبستهم مرة ويمكن مش لبستهم ولا مرة، تمام؟ وحطيتهم بهالخزانة عندي. الفكرة غلط انه انا اكون عم ربح هودي ثياب لبنات، يمكن هالبنات يستفيدوا منهم ويلبسون. الفكرة غلط ولا منيحة؟ مو غلط، عادي، بالعكس منيحة. شوفوا أنا عملت هيدي الفكرة، عملت هيدي الفكرة على انستغرام، okay؟ والبنات كتير حبوا الخبرية، وصاروا يكتبوا لي مثلا بال comment انه ايه عادي، تمام؟ فانا حطيت هيدي حطيت ال comments، حطيتهم برابط، وهيدا الرابط اختار لي اسم بنت ووديت لها اياها، وديت لها الفستان دليفري، والبنت انبسطت كتير وعم تلبسه. فحبيت الفكرة ولا لا؟ حلوة، كمل فيها يعني. كمل بهيدي الفكرة، ممتازة. okay خلص تمام. okay بعد بدي افرجيكم كمل طلبية شيء. okay هلا خلصنا من هيدي ال orange اللي كتير شنيعة. وبننتقل لهيدي التنورة مع ال dress، مع البلوزة. هيدي مهضومة، هيدي okay لبستها. شوفوا التنورة شو حلوة. okay وبيجي ما بتجي معها هيدي البلوزة. إذا لبستيهم لازم تغسليهم قبل ما ترسليها عشان ما حدا يسحرك. شو؟ هلا أنا أكيد غسلتهم، ما رح أبعت لها إياها للبنت مش مغسلة، بس إنه شو؟ شو؟ okay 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 هيك هيك بتجي البلوزة. تمام، ليكو شو cute. تمام؟ وهيدي التنورة معها حلوة ولا لا؟ وين البلوزة يا لورا؟ مش حلوة؟ بتقلي وين البلوزة؟ مهضومة. طيب حلوة ولا لا؟ بس هيدي احلى من ال orange للصراحة، هيدي بلبسها بس ال orange ما بلبسها، مش حلوة. يا عمري انتم حلوين. طيب بننتقل هلا لشي ثلاث اربع قصص مشتريتهم كلهم لونهم yellow. يعني جماعة ال orange سوى عليها سحب. في بنات حبت لون ال orange. هيدا ال dress كمان صيفي كتير حلو. Que la flexibilité est indispensable pour voyager en toute sérénité et que les avis fiables sont votre meilleur atout. L'aventure commence maintenant avec Booking.com. حلو ولا لا؟ ترند هيدا انا حسيته حلو. نحط هيدا. شو الاسعار؟ والله ما بعرف، نسي قد ايه مشتريتهم، بس انه maximum maximum هذا الشيء 10 دولار، انه بالنهاية من شي ان قديش بده يكون حقه؟ okay هيدا مهضوم وبيجي هيك مفتوح شوي. هيدا اخذت منه الازرق بجنن والله. انا ما بعرف ليه بقول انه صيفية لازم هيك الوان، انه اصفر، بس الازرق كمان حلو. هلا ما تسالوني ليه جايبه كله نفس الالوان، بس انه هيدا الاصفر غير هيداك الاصفر، اكيد فهمتوا علي. جبت هيدا التنوره كمان طويلة، تمام، وهيدي البلوزة. يا حبيبتي روحي نامي، طوشتينا مع هيدي البلوزة. أي أجمل، هيدا اللون الأصفر ولا هيداك؟ درجات الأصفر كلها عندك. ايه هودي بحسهم للبحر كلها يا خيتي. في حدا كان عم يسأل عن dress الأزرق، هيدي هي. شوي أنا كل ما أشوف هالوردات بغشى. لا ما فيني أروح على البحر، بس يروق الجرح، بس يروق الجرح وهيك بصير فيني اروح. هلا اذا بروح على البحر والجرح بعده جديد بصير اسود، عرفتوا؟ فما لازم. منزله post على انستغرام فيه هيدا من وين؟ شي ان اي جرح ايده. okay okay، هيدا الفستان تقيل للصراحة وحلو. بس بدكم تفهموا شكله كيف، لأنه شكله شوي غريب. تمام؟ ركزوا ركزوا. هذا الفستان طويل، okay؟ وفيه من ميلة كم والتاني لا. okay؟ وهيدي بتجي عن جنب، بتنحط او هيك او هيك. هالملابس من شي ان. ايه ترند. قديم بس انا بحبه، مهضوم. ليكو هيدا، شوفوا هيدا شو cute. يا انجما thank you والله thank you. حلو صح؟ ايه بجنن. هذا كان قصير، لا ما في منه قصير هيدا. مقاسك كم؟ هيدا يمكن medium، جايبته medium. انا الفكرة انه انا من هون منيحة، عرفتوا كيف؟ بس هون ما بعرف اذا في بنات بتواجه هاي المشكلة مني مثلي، انه انا من هون قياس ومن هون قياس. يعني اذا انا بدي اجيب بنطلون بعاني من هالمشكلة انه الخصر صغير بس من هون عريضة. انجما والله thank you، والله thank you عن جد مزوق. فكرمال هيك انا لما اشتري شيء من SHEIN بكون كثير دقيقة كيف عم بشتري القياسات. هيدا لك مبروك level القلب. صح هيدا حلو للبحر، ما بعرف بس انه انا للصراحة ما بحسه للبحر. انا هيدا مثلا ما بحسه للبحر، لا حلو مهضوم بينظهر فيه بنات رايحين على كافيه عاملين قعدة بين رفقاتكم البنات، ما بعرف شو عم تعملوا. انا حسيته مهضوم، ليش للبحر؟ اول شي ما بليلة ومهضوم، عرفتوا؟ مش كل شي للبحر. البحر okay اذا كانت قماشته خفيفة خلص البسوه للبحر. ايه مهضوم. من وين جبتيه؟ ولا بدي كسركن، ولا بدي كسركن، عم بعمل unboxing ل SHEIN. هيدا بتفق معكم اذا قلتوا لي للبحر، مع انه هو مش كثير للبحر، بس انه انا لبسته بس رحت على البحر. رح فرجيكم عليها. مهضومة، بس مهضوم الفستان، بس انه انا بس رحت على البحر لبسته. okay هو من قدام هيك، شوفوا تمام، ومن ورا هيك. هلا مخربط كله لانه مغسلته يمكن بالغسالة تخربط، بس انه مفتوح. مهضوم صح؟ انا حسيته مهضوم. ايه حلو. هيدا بس رحت على البحر لبسته. طويل. ايه بنات انا طويلة، وبعدين اجري كبار، ما عم بحب البس فستان قصير، كرمال هيك عم بلبس فساتين طويلة. طولي متر 73. حابين بعد تشوفوا ولا زهقتوا؟ بعد يلا بعد في كثير قصص. هيدا كمان لبسته على البحر، مع انه هو يمكن منه للبحر، بس انه انا لبسته على البحر. عادي. اصبر بعد شوي يا خيتي. Oh no، بس بس MR بس. هذا حلو. Okay هيدا ما بيجي لحاله هيك، هذا بيجي معه وحدة هيك شلحة طويلة للأرض، كمان تدرجات، بتجي مثل هيك تدرجات. كم رقم البلوز السماوي؟ أي بلوز سماوي؟ عم بسأل البنات. بتحسيه اكل اوداكس. اسكتي انت ولين. اللي فيها ورد هديك مش بلوزة، هداك فستان. Wow، جايبة شي كم طويل، جايبة شي مش صيفي. هيدا بس حلو على اللبس. بجنن. ايه هيدا على اللبس كثير حلو، وحتى على الايدين شوفوا كيف. عنده بجنن. انا جبت منه هيدا اللون، جبت منه هيدا اللون، وجبت منه لون الاسود. الاسود تحفة. كم وزنك؟ شي 74. شقد سعره يا بنات؟ شي ان هيدا صوروه. ليكوا شو تعملوا؟ بتصوروها، بتصوروه وبتروحوا على SHEIN صوروه، okay؟ وروحوا على SHEIN بتحطوها مع ال scan، عرفتوها؟ هي مطرح مثل الكاميرا فوق بيطلع لكم اياها. هيدا الفستان انه حلو بالبحث، ايه بالبحث. جينزات فرجيتينا؟ وين فرجيتكم جينزاتي قلبي؟ ما فرجيتكم الجينزات انا. هيدا مهضوم بس انه ما بعرف اذا خرج ظهرات كمان طويل. وهيك على الرقبة بينربط بليلة، لا وما بينلبس لحاله، مش انه ما بينلبس لحاله، بيجي معه كمان شلحة طويلة. بتحسي قصته غلط. مش cute؟ Cute ولا مش cute؟ حلو كتير. Okay انتو الحلوين. اخ وهلا شو؟ وين اللزقة؟ وهلا شو بدكم؟ جينزات؟ اخر شي الجينزات وبنكون خلصنا فقرة ال unboxing. عادي اشوف اثر عملية قص البطن؟ مهضومة انت يا عمري، الاثر بيعملوه هون. Miss Jelly's here. Time to make this jelly. شو ما نحط غنية؟ رح تسوي ليزر لتشيلي اثار ال cicatrice؟ هلا انا حاليا عم بستعمل new gel، اكيد في كتير بنات استعملوه وحسوا بنتيجة حلوة. واذا احتجت انه بدي اعمل microneedling او ليزر اكيد رح اعمل، بس هلا ما فيني، لازم انطر شي سنة، 6 اشهر لسنة. عرفتوا كيف؟ ثاني. خليني احط تليفون على ال charge حيطفى. هم شو؟ كم درجة الألم بعد العملية؟ عملية بطني ما كتير وجعتني، عملية ايدي وجعتني. ما حدا منكم عمل عملية شد للإيدين؟ شوي شوي. ليه ما حطيتي بنج؟